السلام عليكم ومرحبا بكم معايا على القناة في وصفة جديدة وفيديو جديد. كنتمنى يلقاكم بأفضل الأحوال وتكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. اليوم كما كتلاحظوا هذا القرص او القراشل اللي غادي نشاركهم معكم باذن الله بواحد الطريقه اللي زوينه وغادي تعجبكم، بلا ما تعجنوا بلا ما تدلكوا لها شوار، غادي تقوم بالواجبات كامله. فكنتمنى هاد لا فيديو غادي تنال اعجابكم، ما تبخلوش عليا بلايكات ديالكم وخليوا لي تعاليق وارائكم، وندوزو بسم الله على بركه الله نبقاو مع الوصفه ونتمنى لكم فرجه ممتعه. بسم الله على بركه الله. بالنسبه للمقادير عندي هنا بطاطا متوسطه، هذيك البطاطا متوسطه مقطعه مربعات وسلقتها مزيان، كاس ديال الحليب دافي، نص كاس ديال الزيت، 2 معالق كبار ديال سكر سنيده، ما يعادل ربع كاس بيضه غادي نديروها كامله بدرجه حراره الغرفه، معلقه صغيره عامره ديال الخميره حبيبات، وعندي تما مليحه وشويه ديال النافع مع حبه حلاوه مطحونين. وبالنسبه للدقيق 400 غرام. فغادي ناخذ لها شوار. هاد الشوار صراحه ملي شريتها في 2019 الله يعمرها سلعه، كنطحن بها كل شيء، صراحه زوينه وصدقات ليا. والمهم غادي نشارك معكم فيها القراشل وغادي تشوفوا بعينيكم. بالنسبه لهاد المواس انا عندي هذاك الفاقه كيتمونطاو على الاخر، يعني 4 المواس، كنحيد دوك الجوج خليت غير جوج. درت ديك البطاطا، والبطاطا ضروري تكون سخونه، كاس ديال الحليب اللي كيكون دافي، وغادي نمزجهم مزيان في هاد الهشوار كما كتلاحظوا. صافي من بعد ما تطحنات مزيان ديك البطاطا هانتوما شوفوا. هنا غادي نبدا نضيف المكونات، غادي ندير ديك نص كاس ديال الزيت مع 2 معالق كبار ديال السنيده، وغادي نضيف الخميره حبيبات ما يعادل معلقه صغيره عامره، وديك البيضه. غادي نولي نعاود نمزج هاد المكونات هادو، يعني كاع ما غنعجنوا بيدينا، ما غنستعملوش كاع يدينا غير ملي غنكونوا كنكوروهم. صافي من بعد ما تمزجوا كما شفتوا هانتوما، غادي ناخذ كاس ديال الدقيق ما يعادل 100 غرام، وهذا غادي نديرو في الاول، وغادي نمزجو مزيان فديك مع ديك المكونات. من بعد غادي نولي نغطي ديك الهاشور ونخليها 10 ديال الدقائق. هنا من بعد ما دازت 10 دقائق غادي نكمل، غادي نضيف الكأس الثاني، راني كنديرو دائري على ديك هذا، وغادي ندير الملحه وديك النافع مع حبه حلاوه معلقه صغيره. المهم يمكن لكم تنكهوها باش ما بغيتو ديروا الحامض او البرتقال، يعني قشور البرتقال ولا الحامض كيجي زوين، ولا الفاني. المهم غادي نخلط كما شفتوا الكاس الثاني. الا كان عندكم الهشوار من هاد الجداد هادو اللي كاينين دابا، ما تضيفوش كاس ديال الدقيق، ديروا بالمعلقه. انا عندي هذه من دوك الواله صراحه الله يعمرها سلعه. هنا ضفت الكاس الثالث، وراه احسبوا معايا هانتوما تشوف، ما كنبغيش نقطع باش تشوفوا كيفاش درت العجين ديالهم. وكنمزج داك الكاس الثالث وانتوما. من بعد العجينه هانتوما بدات كتجمع، ملي كنقيس فيها كتبدا تجبد بحال ديك السلايم هانتوما شوف. وبالنسبه للدقيق على حسب البطاطا، الا درتو بطاطا كبيره راه تقدروا ديروا حتى ل5 الكؤوس، انا درتها متوسطه. هنا درت الكاس ناقص 2 معالق، غادي نخلطو وعاد نشوف. وراني خلطتو، ومني خلطتو ضفت 2 معالق، يعني كملت 4 ديال الكيسان، يعني المجموع 400 غرام. صافي هنا راه تعجن كل شيء هانتوما شوفوا حتى كتطلع ديك العجينه. دابا صافي هنايا هذا هو القوام، يعني غنخليها ضروري كتلتصق شيئا ما. غادي نحيد داك الموس، وراني درت انا غير ديال جوج هو باش خدمت. شوف كيفاش داير. صافي هنا غناخذ واحد شويه ديال الزيت، غادي ندهن هذا البول هذا. من بعد غنفرغ داك هانتوما شوفوا كيفاش كتلتصق، ولكن ملي كنديروا ديك الزويته كتساعدنا. صافي هنايا غادي نفرغوا هنايا في هذا الاناء، وغادي نحاول انني نشكلها على كره. شوفوا العجينه كي كتجبد كتطلق وكتكون مطلوقه ومدلوكه، يعني ما كندلكو حنا ما كنعجنوا لها شوار، كتقوم بالواجبات كامله. غادي نغطيها
بالبلاستيك الغذائي، وغادي نخليها ساعه الا ربع. فهاديك الساعه الا ربع انا نط دوز حضرت واحد الكيكه، يعني ما صورتهاش معاكم، ولكن يعني صوبتها، قلت ننتهز الفرصه باش يسخن ليا الفران. بعد ما دازت 45 دقيقه دزت لديك العجين، هانتوما شوفوا ما شاء الله يعني اختمرت وضاعف الحجم ديالها. صافي هنا غادي نديكازيها كما كتلاحظوا، وراه رطبه وكيجيو صراحه زوينين. غادي نبدا ناخذ الكويورات، غادي نجيب الميزان وغادي نبقى نعبرهم. بالنسبه لي انا درت 60 غرام في كل وحده، راه ممكن ديروا اللي بغيتو. من 60 غرام بحال جاوني في الحجم هما هادوك، لان كيولي يضاعف الحجم ديالهم. هانتوما هاد الشكل هكا. صافي غادي نكمل بنفس الكيفيه، يعني كل كره غندير فيها 60 غرام. المهم انا داك المجموع ديال داك الخليط اللي درت ديال 400 غرام عطاني 16 قطعه. وكيتكور صراحه عجبتني العجينه ديالها، جاو زوينين. المهم غادي نكمل، انا كنعبر 60 غرام، حتى الا جات 61 غرام ماشي مشكل، المهم يجيو متقادين. صافي هنا من بعد ما كملتهم وفرشت داك الورق ديال الطبخ في اللاطه، غادي نغطيهم بالبلاستيك الغذائي وغادي نخليهم واحد 10 ديال الدقائق كيزيدوا يضاعف الحجم ديالهم. وضغطت عليهم غير واحد شويه، راه ما قرصتهمش، غير شي شويه هكا من الفوق ضغطت عليهم وخليتهم. بعد ما دازت 10 ديال الدقائق كما شفتوا ضاعف الحجم ديالهم. في هذه اللحظه هذه انا خديت واحد الصفار ديال البيضه ودرت له شويه ديال القهوه سريعه الذوبان، وغنضيف له واحد القطيرات ديال الخل. المهم اي خل موجود عندنا باش هكا تنتفاداو من ديك الريحه ديال البيض. غادي نخلط مزيان وغادي نبقى ندهن ليهم الوجه ديالهم. راه درت غير الصفار ديال البيض. وفي هاد المرحله نحاولوا اننا ندهنوهم غير بشويه باش ما ينزلوا ليناش، باش يبقاو محافظين على داك الحجم ديالهم. كما كتلاحظوا كندهن غير بشويه، راه ما سرعتش لا فيديو باش كيجيونا مفشفشين ومهويين من الداخل. صافي هنا من بعد ما كملت ليهم الدهين ديال البيض غادي ناخذ الزنجلان. بالنسبه للزنجلان انا عندي غير مغسول ومنقي، يعني ما محمرش، وكندردر لهم على الوجه ديالهم. كنحاول نعمر لهم الوجه ديالهم. انا كيعجبوني القراش اللي يجيو بلديين معمرين بداك الزنجلان من الوجه ديالهم، وفي المذاق ديالهم يكون داك النافع مع حبه حلاوه، كيجيو رائعين في المذاق. صافي هنا راني خرجت ديك الكيكه باش يبقى لي الفران سخون. بالنسبه لي انا غادي ندخلهم للفران، غادي نشعل عليه من الفوق ومن التحت او ميم طون، وغادي نديرو على 180 درجه، يعني غادي يطيبوا على المهل. هنا من بعد ما طابوا كما كتشوفوا خرجوا على هذا الشكل هكا. غادي نقرب لكم مزيان بالكاميرا باش تشوفوهم هانتوما، وجاو كما قلت لكم رائعين. فكنضغط عليهم وكيوليو يرجعوا في الحجم ديالهم كي كانوا، باش قلت لكم تيجيو مهويين ومفشفشين. فكنتمنى لا فيديو ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا بلايكات وتعليقاتكم وارائكم اللي صراحه كتهمني. واللي اول مره كيشاهد القناه فكنقولوا فضلا وليس امرا اشتركوا ودعموني وفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بالجديد. وشكرا لكم بزاف، وهنا غنقول لكم بسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.